مرحبا بكم في قناة كليك. يكفي الاشتراك ليصلكم كل جديد. السلام عليكم مشاهدينا. اليوم غادي نشوفوا كيفية تسجيل في جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس. غنشوفوا كيفاش نتسجلوا التسجيل القبلي في الموقع الإلكتروني اللي كيف كنعرفوا أن التسجيل الإلكتروني بدأ يوم 5 أغسطس، ولكن ما انطلق التسجيل في ذاك الوقت حيت كان واحد المشكل في الموقع الإلكتروني. ولكن اليوم 7 أغسطس سيت فعلا تحل في وجه الطلبة باش يتسجلوا، وغادي يبقى التسجيل مفتوح حتى ل2 أكتوبر، يعني 2 شهر 10، من 5 أغسطس حتى ل2 شهر 10. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نتسجلوا طريقة سهلة، وإن شاء الله نحلوا هذيك الصعوبات اللي غادي تكون خلال التسجيلات اللي تقدر تلقى الطلبة وهما كيتسجلوا. عملية التسجيل كتمر بمرحلتين. المرحلة الأولى هي كنكريو كونت، يعني كنصايبوا حساب ديالنا خاص بنا، كنصايبوه بالنسبة للجامعة، ومن بعد كنبداو عملية التسجيل القبلي في الجامعة بالنسبة للناس اللي بغاو يكملوا قرايتهم في جامعة سيدي محمد بن عبد الله فاس، سواء في تخصص القانون أو الاقتصاد أو الشريعة أو التخصصات العلمية، جميع التخصصات. هنا اليوم غنشوف واحد المثال تطبيق لعملية التسجيل بكلية الحقوق. اذا اول حاجه غادي ندخلوا لهذا الموقع هذا اللي غادي نخلي لكم في الديسكريبشن تحت، هو موقع التسجيل القبلي. هو هذا فاش غادي ندخل الموقع غادي تعطينا هذه الصفحه هي الاولى. كيف كتشوفوا هنا كيعطينا هذه الصفحه هذه. اول حاجه كنجي كنزل هنا لتحت، كيف كتشوفوا هنا بروميير ايطاب كريي ان كونت، دوزيام ايطاب سو كونيكتي. اول مرحله كنبدا بها هي كنكريي كونت، كيف ما قلت لكم كنصايب الحساب ديالي في الموقع. نقدر ندخل من هنا ونقدر ندخل من هنا كيف ما كتشوفوا هنا، حتى هي عندي كريي ان كونت ما بغيت ندخل. اذا نشوفوا اول مرحله كنضغط على كريي ان كونت. من بعد كيف شفنا فاش كندخل كريي ان كونت كيعطيونا هاد الصفحه اللي كنصايب بها الحساب ديالي. كيف قلنا الحاجه اللي بغيت نقول قبل ما نبدا ان هاد التسجيل تقدر تسجل في الحاسوب او لا في الهاتف بنفس الطريقه، يعني سواء كنتي كتسجل في بورطابل او لا في الحاسوب نفس الطريقه هي هذه، بلا ما تحتاجوا تمشيو للسيبر حتى شي حاجه يسجلكم. تقدروا تسجلوا نتوما راسكم بهذه الطريقه هذه. اذا كان شي صعوبه كما قلت لكم غادي نحلوها ان شاء الله. اول حاجه كيف كتشوفوا هنا كيعطيني ندخل كود مسار، غادي ندخل كود مسار ديالي. ثاني حاجه نيميرو دو تليفون، نمرة التليفون ديالي كندخلها خاصه. ثالث حاجه ادريس ايميل، يعني البريد الالكتروني ديالي كندخلو حتى هو، ومن الاحسن ندخل البريد الالكتروني اللي كيكون عندي في الهاتف. علاش؟ باش كيوصلني واحد الميساج ديك الساعه يوصلني ونفتحو، هو اللي كيجيني فيه الكود، كيجيني فيه كيف قلت لكم الكود باش كنتسجل باش ندخل للحساب ديالي. يعني بالاحسن ديروا البريد الالكتروني اللي عندكم في البورطابل، ديك الساعه يوصلكم ميساج تدخلوا تسجلوا. من بعد ما دخلت الايميل هنا كندخل سنه الازدياد. من بعد ما دخلت هاد المعلومات هذه كنجي كنضغط على انفوي. هنا فاش غنضغط على انفوي غيوصلني لواحد الميساج للبريد الالكتروني ديالي، غادي نوريكم اش غادي يكون في الميساج. من بعد ما كنضغط على انفوي كتعطيني هاد الصفحه هذه كيقول لك ان هاد الميساج هذا باللي راه الكرياسيون ديال الكونت ديالك تمت بنجاح، يعني انشاء الحساب ديالك تم بنجاح. فوي كونسلتي فوتر بوîte ايميل، غادي تمشي للبريد الالكتروني ديالك تشوف الميساج اللي جا.
هنا كيف كتشوفوا هاهي لابواط ايمايل ديالي، كيجيني هذا الميساج هذا كيف كتشوفوا ها هو بلاتفورم دو بري انسكريبسيون USMBA كونت كريي. كيف كتشوفوا جاني هذا الميساج هذا. هذا الميساج هذا اش كيكون فيه هنا الا لاحظتوا كي كوريال هذا هو اللي غادي نستعمل. هذا كيعطيني في هذا الكوريال هو الايميل اللي غنبقى نستعمل باش ندخل نسجل، كيعطيني هنا مود دو باس. هذا المود دو باس غنحتفظ به حيت هو اللي غادي ندخل من بعد فاش غنبغي نسجل، والرابط اللي كنضغط عليه باش ندخل نسجل هو هذا اللي كتشوفوه هنا لتحت. هذا الرابط هذا هو اللي غادي ندخل ليه باش غادي نكمل عمليه التسجيل. نضغط على الرابط، نحتفظ بالايميل هذا ما نسيبريميش، خليه حيت فيه مود باس. كيف كتشوفوا فاش دخلت الرابط اللي عطاوني كنلقى هنا كوريال اللي هي هذه. اذا لاحظتوا ها هي كوريال، يعني غندخل هذا الايميل هذا اللي هو الايميل ديالي، ندخلو في هذا الخانه اللي عطاني فيها كوريال. المود باس هو هذا المود باس، ها هو عطاو لي لتحت. غادي ناخدو كوبي ونكوليه هنا ولا ننقلو بيدي وكندير كونيكسيون باش نبدا عمليه التسجيل. كتشوفوا من بعد كندخل كنلقاو هاد الصفحه مرحبا بكم في منصه التسجيل القبلي عن بعد. هنا من ورا هذه غادي نبدا ندخل المعلومات ديالي. هنا كتلقاو الاسم ديالكم، تاريخ الازدياد ديالكم، شعبة البكالوريا ديالكم، والنيابه فين كتسكنوا. هاد المعلومات كاملين كياخذها الحساب بسبب كود مسار اللي دخلتو، يعني كيعطيني هاد المعلومات هادي وغادي نبدا عمليه التسجيل. كنضغط على ابداء عمليه التسجيل القبلي. من بعد ما كندخل باش نبدا عمليه التسجيل كيف كتشوفوا اول صفحه كيعطيني هي هذه معلومات شخصيه بالفرنسيه، يعني هاد المعلومات غادي ندخلها بالفرنسيه. كنلقى بعض المعلومات داخلين ديجا كيف ما قلت لكم بسبب الكود مسار كياخذهم من الحساب. كود مسار كنلقى الاسم ديالي داخل، الكنيه ديالي والسميه ديالي، رقم البطاقه الوطنيه ديالي، كنلقاهم كاملين داخلين. انا اش غادي ندخل؟ غادي نبدا اول مرحله هي هذه ليو دو نيسونس، غادي ندخل مكان الازدياد بالفرنسيه كيف قلت. هنا بلد الازدياد ماروك نخليها كيف ما هي. هنا الحاله العائليه، واش مزوج ولا سيليباتير ولا مطلق، كنختار هنا. تشوفوا هنا ندير سيليباتير اللي مزوج. هنا السميه داخله ديالي. هنا الوضعيه واش ايتيديون ولا فونكسيونير، يعني واش طالب غير كنقرا ولا موظف ولا خدام. كنت ايتيديون كندير ايتيديون، كنت خدام كندير فونكسيونير، ندير ايتيديون. هنا العماله او الاقليم فين كنسكن غادي نختار. الا بانت ليك العماله ديالك هنا في القائمه في الاول ما بانش كدير ريشيرش افونسي، كطلع لك اللائحه كامله ديال العمالات والاقاليم في المغرب. كتقلب على العماله ديالك. انا غندير ولا الاقليم ديالك ندير فاس مكناس. هنا الجنس ذكر او انثى، ماسكولين فيمينا ماسكولين. هنا الا عندي شي اعاقه كندخل لهاد الخانه. كيف كتشوفوا هنا انواع الاعاقات تقدر تكون بصريه ولا حركيه ولا عدة اعاقات. اللي عنده شي اعاقه يدخل هنا ويكوشي، اللي ما عندوش يخليها خاوي. هذه المرحله الاولى. من بعد كنزل تحت هنا معلومات عامه، حتى هي غندخلوها بالفرنسيه، راه كاتبين لينا بالفرنسيه. غنبداو تيب دو باك، يعني نوع البكالوريا اللي عندك، واش ليبر ولا سكولاريزي ولا تعليم عاطفي. حنا اغلبيه هنا سكولاريزي. كنتي واخد باك العاديه غدير سكولاريزي، كنتي واخدها باك حره غدير حره، كنتي تعليم عاطفي غدير تعليم عاطفي. اللي عنده الباك عاديه الباك كدير سكولاريزي. هنا الميزه المونسيون باش خديتي الباك، هو عطيك لا ليست. هنا عندي بي باسابل ولا ا بي اسي بيان ولا بيان ولا تري بيان ولا اكسيلون ولا خديتها بالراتاباج. المهم غادي نختار المونسيون اللي عندي. كنت خديتها باسابل غندير بي، كنت خديتها بالراتاباج غندير راتاباج، كنت خديتها بمونسيون اخرى ندير مونسيون اخرى. انا غندير بي يعني باسابل. غنجي هنا الجهه الاخرى نوع الليسي، يعني الليسي اللي قريت فيه، واش ليسي اترونجير ولا كلاس بريباراتوار ولا ليسي ليبر ولا ميليتير ولا ميسيون ولا بيبليك.
حنا الاغلبيه فينا كيكونوا ليسي بيبليك، يعني ليسي العادي. اللي عنده شي ليسي اخر ميسيون، ولا كان في ليسي العسكري ولا اترونجي ولا يعني ليسي اجنبي، كل واحد كيخلب. ما لقيتيش ليسي ديالك هنا كتجي كدير ريشيرش افونسي، كتقلب على نوع الليسي اللي قريتي وكتختارو كيف كتشوف. هنا كيف قلت الاغلبيه ديالنا قراو في الليسي بيبليك الاكاديمي ديال الاكاديميه هادي، غادي نختارو هو يعني الليسي تابع الاكاديميه ديال فاس بولنا. هنا الدوره اللي خديت فيها الباك واش سيسيون نورمال ولا غاتراباج، خديتو في النورمال كندير نورمال، خديتو في الراتراباج يعني في السيدراكي كندير سيدراكي. انا غندير هنا نورمال. كيف كتشوفوا هنا رقم الهاتف، غندخل التليفون ديالي ودخلوا التليفون ديالكم صحاح، باش الا كانت شي حاجه كيعيطوا لكم في النمره ديالكم. هنا العنوان فين كنسكن، لادريس ديالي اللي كنسكن فيه. هنا المدينه فين كنسكن، نمشي نقلب على مدينه ديالي. مثلا كنسكن في فاس، غادي ندير فاس، نكتبها لنا في الريشيرش ونكتبها ونطلع فاس مكناس، فاس برينسيبال. هنا ديسبوزيفو دي كوفيرتير ميديكال، واش عندك شي تغطيه صحيه. كاين الناس اللي عندهم تغطيه صحيه، كاين اللي ما عندهمش. الا كانت عندك تغطيه صحيه كتكوشي كدير هاد لاكوش، ما عندكش حتى تامين، ما عندكش تغطيه صحيه كتخليها خير. من بعد التغطيه الصحيه دوكا الماتيريال انفورماتيك ديسبوزيفو، يعني شنو هي الآلة باش كتسجل، الآلة الإلكترونية باش كتسجل معلوماتي. كاين اللي كتسجل بيسي، كاين اللي كتسجل طابليت، كاين اللي كتسجل بورطابل، كاين البيسي بيرو، كل واحد باش كيتسجل. انا مثلا كنسجل بيسي، غندير بيسي بورطابل. اغلب فينا يكونوا كيتسجلوا بالتليفون، غدير سمارت فون صار. انا غندير بيسي بورطابل. هنا دو كال تيب دو كونيكسيون، باش مكونيكتي، واش وايفاي واش 3G واش 4G. غنجي نختار هنا. الا كنتي مكونيكتي بوايفاي دير وايفاي، كنتي مكونيكتي ب 3G دير 3G. شي علاش هنا كيف كتشوفوا معلومات شخصيه بالعربيه. هنا غادي نبدا ندخل المعلومات ديالي بالعربيه، كيف كتشوفوا هاي بالعربيه. كنجي كنلقى ديجا داخل اسمي وكنية ديالي، كندير مكان ازدياد بالعربيه باللغه العربيه، كندير العنوان ديالي باللغه العربيه، العنوان فين كنسكن. كنسالي من هاد المرحله كندوز لمرحله المعلومات عائليه بالفرنسي. كندخل الكنيه ديال الاب ديالي هنا، كندخل الاسم ديالو هنا، كندخل البطاقه الوطنيه ديالو هنا، تاريخ الازدياد ديالو، شي كيف قلنا خاص بالوالدين. وهنا تاريخ الوفاة الا كان لا قدر الله الاب ديالنا متوفي كندخلو تاريخ الازدياد ديالو، تاريخ الوفاة ديالو ما كانش متوفي كان على قيد الحياة كنخليوها خاوي. هنا المهنه ديالو، اختار المهنه. الا لقيت المهنه هنا كوشيها، ما لقيتهاش ندير ريشيرش افونسي ونقلب على المهنه هنا حتى نلقاها، ولا ندير في الريشيرش نكتبها. مثلا الاب ديالي غوتخيت، ندير هنا غوتخيت. الام نفس الشيء، اسم بالفرنسيه فون اسم هنا في البرينون، هنا الكنية ديال الام ديالي، هنا البطاقة الوطنية ديالها، وهنا تاريخ الازدياد ديالها ديال الام ديالي ندخلو كامل. وهنا المهنة ديال الام الا كانت كتخدم ريشيرش افونسي ونقلب على الخدمة ديالها. الا ما كانش كتخدم كنجي هنا كندير شومو، ها هي خداماش كتجلس الدار. كنجي هنا اختيار المسلك، هنا غادي نختار المسلك اللي بغيت نقرا فيه في الجامعة ديال فاس. كنجي كنضغط هنا كيعطوني المسالك اللي كاينين.
كيف كتشوفوا هنا كلية الشريعة، ولا كلية متعددة التخصصات بتازة، ولا كلية الآداب دار المهراز، ولا كلية الآداب والعلوم الإنسانية سيس، ولا كلية العلوم دار المهراز، ولا كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية. نختار الكلية اللي بغيت نسجل فيها. بالنسبة للناس القانون مثلا نديرو مثال تطبيقي للناس اللي بغات تسجل في القانون، غادي ندير فاكولتي دي سيونس جيريديك ايكونوميك اي سوسيال، ونختار المسلك اللي بغيت، واش بغيت دروا اراب ولا دروا فرونسي ولا سيونس ايكونوميك يعني علوم اقتصادية. انا نختار هنا دروا اراب. هنا موعد وضع الملف. هنا بالنسبة فاش غادي نسجلو في السيت، غادي نجمعو واحد الوثائق وغادي نمشيو نوضعوهم في الجامعة في الكلية اللي اختارنا نسجلو فيها. مثلا الناس اللي غيتسجلو في الكلية ديال الحقوق غيتسجلوا في السيت، غيشريو هاد الورقه في السيت وغيجمعوا عليها واحد الوثائق اخرين وغادي يديهم باش يوضعوهم في الكليه ديال الحقوق. هنا خاصك تاخد انت كتختار الرونديفو اللي غتحط فيه الملف ديالك في الجامعه او الكليه. كيف كتشوفوا لي دات باديه من شهر 8 25 وغادا 8 25 26 27 حتى الا بغيتو تزيد تختاروا حتى 10 شهر وهو تاريخ انتهاء التسجيل، نهار 2 شهر 10. نتوما غتختاروا الوقت اللي يجيكم مناسب انكم تمشيو تسجلوا فيه. كيف كتشوفوا هنا الا لاحظتوا هنا هاد اللائحه اللي كتشوفوا هنا، هادو الناس اللي اختاروا ديجا الموعد اللي يحطوا فيه الملف. شوف هنا 6 الناس اختاروا يحطوه نهار 25، هنا نهار 27، 3 اللي اختاروا. شوفوا نتوما الوقت اللي تلقاو خاوي ما فيش بزاف واختاروا فيه. وهنا هذه 400 يعني العدد المحدد لكل نهار، ما يفوتش 400 طالب اللي يقدروا يحطوا الملف ديالهم في ذاك النهار. نتوما تشوفوا النهار اللي يبان لكم خاوي، النهار اللي يناسبكم تختاروه. انا مثلا نختار 25 شهر 9 باش نحط الملف ديالي. هنا الوثائق. هذه المرحله هذه تتطلب منا نكونوا موجدين واحد الوثائق على شكل PDF. هنا القضيه ماشي صعيبه بزاف، بالعكس سهله بزاف القضيه هذه. يعني كيفاش تسكانيو هاد الوثائق. اولا نقول لكم شنو هما هاد الوثائق. بعدا هاد الوثائق هو صوره شخصيه ديالكم، صوره ديال بحال ديال لاكارت، صوره صغيره شخصيه توجدها، والباك ديالك، وبطاقه التعريف الوطنيه لاسيان، و اكستري داك نيسونس يعني نسخه من شهاده الازدياد. قلنا صوره شخصيه، الصوره ديالك صوره صغيره، والباك ولا كارت ناسيونال، والاكستري نسخه من شهاده الازدياد. نشد هاد 4 الحوايج. كيفاش نسكانيهم ونرجعهم PDF؟ كاين واحد التطبيق انا نخلي لكم الرابط ديالو تحت والاسم ديالو في الديسكريبشن، غتيليشارجيو في البورطابل ديالكم، غتيليشارجيو داك الرابط وغتدخلوا ليه، غتلقاو فيه كاميرا، غتدخلوا لديك الكاميرا وغادي تصوروا دوك الوثائق. هو داك التطبيق نيشان كيصورهم على شكل بحال مسكاني، كتصورهم وكتونجستريهم وكتسجلهم على شكل PDF وتدخلوهم هنا. هادشي اللي كاين. اللي هاد القضيه اللي ما فهماش واللي باغا شي توضيح يخلي ليا تعليق كيسول فيه على هاد لابليكاسيون هادو، نوريه كيفاش ماشي مشكل. يعني كيف قلت لكم هنا الوثائق كنحملهم على شكل PDF. كيف قلت لكم كتكونوا ديجا موجدينهم. شارجي فوتر فيشي، كنضغط هنا وكنمشي لمكان الصوره اللي انا موجد. مثلا هذه الصوره ديالي كندير ليها، كنضغط عليها بحالها وكندير اوفرير. ها هي الصوره دخلت. هنا الوثائق الاخرى. شنو هي الوثائق الاخرى على شكل PDF؟ هي كيف قلت لكم الباك تصوروه سكاني ديك لابليكاسيون، وغتزيدوا عليه البطاقه الوطنيه لاسيان حتى هي مصوره ريكتو فيرسو من 2 جويه سكانيا، وغتزيدوا عليه ليكستري نيسونس يعني نسخه من شهاده الازدياد حتى هي مصوره مسكانيا. الناس اللي ما عرفوش يستخدموا ديك لابليكاسيون
يمشيو يسكانيو داكشي في مكتبه ويرجعو يسجلوه، يدخلوا عنده في بورطابل ولا في الحاسوب ويسجلوا. كيف قلت لكم انا نزلت الصوره وغادي نزيد ننزل الوثائق الاخرى على شكل PDF نكون ديجا موجدهم. اما هذه انا جامعهم هنا في هذا الدوسي PDF فيه 4 تصاور. كنضغط عليها وكندير اوفري. كيف كتشوفوا فاش ضغطت انا حملت هنا التصاور في الموقع. اخر نقطه في هذه المرحله هنا كنجي كندير تسجيل. كيف كتشوفوا من بعد ما تسجلت كيقول لي فيليسيتاسيون فوتر برينسكريبسيون اي فيت افيك ريسيت، يعني لقد تم تسجيلك بنجاح. وهنا كتب لك ان مايل ايتي انفويي سي فوتر بواط ايميل، يعني رسلنا لك واحد البريد، واحد الرساله على البريد الالكتروني فيها لافيش دو برينسكريبسيون، يعني فيها الوصل ديال التسجيل. داك الوصل ديال التسجيل ومعاه واحد الوثيقه ديال التسجيل، الوثيقه ووصل. هادو ضروري كتيليشارجيوهم وكتحتفظوا بهم، هادو غتدفعوهم مع الدوسي ديالكم. انا نوريكم كيفاش. غادي نمشي للايميل ديالي، كيف قلت لكم غنلقى فيه لافيش يعني وثيقه التسجيل والروسي ديال التسجيل، ولا الروسي ديال ديبو دوسي، يعني الروسي ديال وضع الملف في التواريخ. كيف كتشوفوا فاش جيت لابواط ايميل ديالي كنلقى فعلا وصلني لنا ميساج من جامعة فاس فيه كيف كتشوفوا فيه الروسي ديالي اللي هو هذا. غنتيليشارجي، كنضغط كنتيليشارجي. كيف كتشوفوا ها هو هذا الروسي ديال الدوسي، هذا هو الورقه الوثيقه باش غنحط الدوسي ديالي. وهنا لافيش دانسكريبسيون، يعني هذه هي الوثيقه ديال التسجيل، حتى هي غادي ندفعها مع الدوسي حتى هي نحتفظ بها. ها هي تيليشارجيتهم، غادي امبريميهم ونجمعهم مع الوثائق الاخرى اللي غادي نخليها لكم ان شاء الله في الديسكريبشن. وثائق غتزيدوا على هاد الجوج وثائق هادو وغادي تمشيو تدفعوهم في الكليه اللي بغيتو تسجلوا فيها. حتى لهنا غادي يكون سالا الفيديو ديالنا، وبالتوفيق للجميع.